لي النجاة حسين؟ إذا إليك لم أجد سبيل، من أين لي الشفاء دواء؟ إذا أنا لكربلاء علي. من أين لي النجاة کجا؟ مثل حرم میشه برا گدا. من أين لي الشفاء دوا؟ چیه به جز تربت کربلا؟ عليل وعندك الدواء، أنا الظمي لنينوى كربلاء الحرام. مریض اومدم دوا میخوام، نفس ندارم هوا میخوام، کربلا میخوام. خلصنا من الفراق حسين، وارزقنا يوم التلاقي حسين، وارزقنا يوم التلاقي حسين.